رمضان كريم. لمين ما تنساش معاك تباسه. الكاطو طاب ولا مازال؟ او في ال four. صح. فيفي الحوت انت اللي طيبتيه وشلاضه ثانية. يلا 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 فيفي. ردي بالك من ملح يدك خفيفة انت. ايه لمين؟ oui. كي الوقت تجي ماك حق؟ منا على نص ساعة. هيا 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 ما عندناش الوقت. أوب. خفي خفي هيا. أوبا. هذا الرويحه والبنه ما راهيش غريبة عليا. قولي لي كاش درتيها يا بنتي؟ درتها بال دوزولتها كيما انت يما تعلمتها. درتها بدرسه تاع الكمون وبزاف الثوم bien sûr كثرت لها وريقه رند الله الله وشوية ملح. ملح. يعطيك الصحة يا بنتي، فطور كان بالطبع. الله يسلمك طاطا، الله يسلمك. بصح تاكل شوية كاطو. وين نحطو يا بنتي؟ طاطا من الصباح انا معاه الكاطو هذا، s'il te plaît شوية برك. معليش غير شوية. هارا. وانا واش كاين؟ بنتي الى الفطور كان واش نقول لك بالطبع والشان ولا dessert. ما غلطتيش يا بنتي في مضرب السكر درتي الملح؟ وقيله طاطا. بابور تقعدوا لي فيه 3 ايام يا والناس يتهبطوا في نهار يا او اللي يخدم يخدم اللي ما يخدمش سرحوا. نحب هكذا يا غدوه راهم جايين زوج بابر يا سي محمد. ايه هكذا نحب انايا خدمة هكذا يا خويا. ايوا عطيني قهوة، عطيني قهوة. ما كاش مشكل. ثقيلة. تفضل. الله يستر لك. عمو معليش نسقسيك برك، انت واش تخدم؟ لا سكر لا والو. انت واش دخلك؟ لا تحوس عليا اخي فيغوري يا اخي. عندي مكالمة للماريكان، ال portefeuille راني نسيته. بابا جيت. Papi, mon cher papa. Hello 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 سيدي. هضر معاه مليحة ب l'anglais، هذا تاع l'affaire هذيك. جوسا يا سلم عليها. كابوس مادو. نقول له الشاك راها مسني راه واجد. جود بادوس نياس. مام السلعة تاعو راهي واجدة لهنا باش يديها مع عندنا ويبعث لنا هو السلعة الاخرى. قول له اقلي اقلب يا عيطت ماني قالت لك الكاموسه وجيت تجيب البرنوس. جوزيف مازالو ي insister على l'affaire القديمة بابا. هذيك l'affaire هذيك. قول لي شكون اللي خليته في الدار؟ L'appartement، الفيلا، château. خليته مالي خليته من جورج جا حوس عليا اليوم الصباح. جا حوس عليك يا جامس دين. ياه جامس دين وجوزيف جاو. Yes yes Yes. نحن قال لك هبط دوزان تاع parabole باش تخلص. Parabole internationale l'économie اللي رانا n'importer فيها من لهنا. Exactement papi. Des fois نحلف ونقول ما نزيدش كاع ندير ال commerce في الجزائر. Non non non. يا دي يا رجال راك زعفان؟ Oui راني زعفان finalement. بصح علاش راك زعفان؟ اليوم بلوكاو لي 200 conteneurs في ال port. كذاب. هادشي على بالك. يخليني ما نكذب à l'aise وروح، خليني نكذب à l'aise اخرج. او القديان ديالك القارص الصفر ما لقيتش، جبت غير الخضر برك. شنو هذا؟ وين؟ فوق راسك شابو. يعني شوفي شابو بصح منين جبتو؟ هي قلتني سميسا شريتو. اي والله روح نحي علينا التبهدايل هذه روح. ولكن انت السيود كان يدير في التبهدايل. شوف الناصر هضر معاك بالعقل. دوك الجيران كيشوفوك واش يهضروا، يقولوا راجل تاع سعدي تهبل وصرالو retour d'âge. هادشي كاع على جال شابو. ايه على جال شابو. الناصر راك كبير ماكش صغير، الحوايج هادو تاع الدراري صغار. اسمعي روحي قولي لجيرانك وحباباتك، قول لهم ناصر راح يشري عود وكابوس ولين نشوفو تيري عليه. ربي يهديك، راك grave الناصر، راك grave. نقص شوية. راني نحس روحي شغل مغفل شوية. لا نقص لي نقص لي بصح خل نقص. نقص. شوف نقصلو شوية بصح ماشي بزاف parce que راني حاب نقص انا. حبيبنا اسمح لي، انا هذا وين نوت جيت فتحت ياك، حبيت نقول مازال ما فطنت مليح واستفتحت بيك، دوك فاهم روحك، يا تنقص يا تخليها هكا. فتحت علاش نقص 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 parce que انا راني حاب نحفف بصح نقص لي غير شوية، مانيش حاب نتفرطس. نقص لك شوية ماشي بزاف. حبيبنا شوية هي ماشي بزاف. مالا ماشي بزاف، شوية هذيك نحوها. واش تنحي شوية؟ هي شوية وش نحي لي شعر. حبيبنا فاهم روحك، تخليه كيما راه ولا تنقص؟ نقص بصح ما نخليه كيما راه شوية. يا حبابك شوية هذه وين دخلتها لي في الوسط؟ قول لي بالعقل برك، تخليه كيما راه ولا تنقص شوية؟ ولا راك حاب تنقص شوية وتخليه كيما راه؟ خاصك. انا راني نحس روحي مغوفل واني حاب نحفف بصح ما نبانش باللي حففت. لا حول ولا قوة الا بالله. سبحانه سبحانه. 32 dixièmes. اخرج، ما تخلوش حتى واحد يكذب ولا يغلط. بصحتك. ما تقول لاموني، ما تقول الاخرين اللي غروني، هضروا فيا وظلموني بكلامهم جرحوني، عييت منعني.